علاش كنتنفسوا بطريقه اوتوماتيكيه تلقائيه؟ واش فايت سولتي راسك هذا السؤال؟ في هذا الفيديو كاين الجواب. الا كنتي مازال ما تابونيتيش عندنا فهذه هي الفرصه باش يوصلك دائما معلومات جديده وشيقه، وما تنساش تبارطاجيو مع عائلاتكم وصحابكم اللي تعم الفائده. سير. اللي كيمكن لنا اننا نتنفسوا بطريقه اوتوماتيكيه هو واحد مركز التحكم كاين في الجذع ديال الدماغ ديالنا واللي كيتسمى مركز التنفسي، كيتحكم في التنفس ديالنا استجابه للمستويات ديال الاكسجين وثنائي اكسيد الكربون في الدم. هادشي كيتم عبر واحد السلسله اللي كتكون كالاتي. اول حاجه كاين مستقبلات كيميائيه، غير كتحسب مستوى ديال ثنائي اكسيد الكربون كيطلع في الدم كترسل اشاره للمركز التنفسي. هذا المركز التنفسي كيجاوب في البلاصه، ما كيعطلش دوك المستقبلات، ديما موجود، فكيرسل بالدور ديالو اشاره للعضلات التنفسيه. هاد العضلات التنفسيه هي الحجاب الحاجز اولا الديافراغم، زيد عليه العضلات ديال القفص الصدري كيبداو يتقلصوا ويترخاو باش يمكنوا من الهواء انه يدخل ويخرج من الرئتان. هنا كتتم عمليه ديال التنفس، شهيق زفير. باختصار التنظيم ديال التنفس ديالنا تلقائي كيتم سبحان الله بواسطه واحد النظام معقد ديال المراقبه والاستجابه اللي كتتم الاداره ديالو من طرف المركز التنفسي اللي قلنا كاين في الجذع ديال الدماغ. هادشي اللي كيضمن الجسم ديالنا انه يحصل باستمرار على الاكسجين اللي كيحتاج وانه يزيل ثنائي اكسيد الكربون. دابا فهمتي.